بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. هاي الخمسة تاع الصباح. راح ندير الفطور للضياف اللي رايحين يجيوني على بكري. دونك لازم نكمل وتاني نخمل الدار. راح نبدا معكم ديريكتومون في تحضير الفطور. دونك هنايا عندي دي كوت. لي كوت راح ندير لهم زيت، دونك راح ندير تتبيله تاع لي كوت ونخليوهم يتشربوا شويه، بعد نديرهم في الفوق. الوغ عندنا زيت الزيتون، زدت لهم شويه ملح. دونك نزيد معاهم فلفل اكحل، فوالا. ونزيد معاهم فلفل احمر، ونزيد لا موتارد، دونك ملعقه صغيره تكون معمره مليح تاع لا موتارد. نزيدو دونك هذا يعني اختياري ولا عندكم، سينو سي با لا بين. هنايا عندي هاد لي بيس تاع الشواء، دونك سبيسيالمون تاع الشوا. عندي ايضا زعترة اللي حنزيدها، ونخلطو هاد المكونات ونديروهم دون زان ساشي دو كويسون. دونك شريت باكية و راح نحط لي كوت تاعي داخل هاد لي ساشي. دونك ولا عندكم بزاف دونك ديروا واحد ربعة داخل ان ساشي. فوالا. ولا عندكم دونك 5 مرسو ولا 4، دونك ديروهم دون ان ساشي برك. نغلقوا لو ساشي تاعنا ونثقبوه، دونك نقصو غير شويه منه من تحت باش وشنو لو ترو هذاك ديروه للفوق، ما نديروهش لتحت، سينو راح تتحرق لكم كاع لاصوص في لو مول تاعكم، دونك راح تسيح فوق لو مول وتتحرق. دونك يفو ميو ديرو لو ترو هذا للفوق، فوالا هكذا، باسكو لاصوص تاعي راح نسحقها من بعد. دونك التتبيله الثانيه هي تاع الدجاج. دونك درنا تتبيله اللحم، دوكا راح نديرو تتبيله الدجاج. تتبيله الدجاج نفس الشيء، نديرو زيت الزيتون، نحطو شويه ملح، نزيدو هنايا فلفل احمر باش يمدلها هكذا لا كولور. وعندي لا موطارد ملعقه صغيره تكون معمره مليح. وعندي الكوري يوالم بزاف بزاف الدجاج، يجي بزاف بنين فيه. وعندي ايضا هنا لي بيس، هذا تاني تاع اختياري. هاد لي بيس سبيسيالمون تاع لا مارينات تاع الدجاج، دونك مارينيو به لو بولي. وتاني قطعت نص بصلة و شوية تاع معدنوس، دونك نزيدوله شوية معدنوس شوية بصل و تانيت شوية ثوم يكونوا ملعقة صغيرة تكون معمرة. دونك وعندي نص بصلة. هذا واش عندي نحركو الدجاج تاعي مع لي زيبيس هادوما، ونديروهم دون ان ساشي كيما درنا اكزاكتومون للحم. دونك بيان سور نحطو كاع هادوما داخل لو ساشي، ما نخليوش هادوك الحوال، لازم نحطوهم داخل لو ساشي باش يتشرب لنا بيان الدجاج تاعنا. دونك قلت لكم تقدروا تخليوه ليله كامله باش يتشرب تري بيان. كنت الدجاج تاعي ملحته من قبل، دونك كان مملح. فوالا. نغلقو على لو ساشي كيما درنا للحم، ونقصو تاني شويه من تحت. قلنا تقبة لازم ديروها للفوق باش ما تسيحش في المول وتتحرق لكم. دونك راني نعاود. دونك هنا غير يتشرب لي نروح نحطها في الفوق طيب لي لمدة هكذاك ساعة. الوغ هنايا راح نحضر الشربة تاعي. حطيت فيه كيما العادة يعني بصل طوماطيش و ثوم، ونحط معاهم الدجاج
شوية شحمة تاع الغلمي، وعندي حبة زرودية، زعترة، وعندي أيضا كزبرة، وعندي كعبة جumbo ودجاج. نخليوهم قاع يتقلاو مع بعض. نديرو حوال الشوربة، وعندي أيضا القزبر، عندي فلفل أحمر، فلفل أسود. نخليو القدرة تاعي تتقلى. دونك حطيت هذا الراس تاع الحار. دونك بلا ما ننساو الملح، كنت نسيتو، عاود درتو. دونك خيرت ندير لا بيغي، جاتني سهله يعني نقدر نديرها بسرعه. دونك عندي بطاطا، حوالي كيلو هكداك تاع البطاطا ولا قل، ما وزنتها بصح ابوبري. حطيتها، دونك كنت نقيتها، حطيتها دونك في الماء، ودرت لها الملح وخليتها تغلي باش تطيبلي. دونك هنا بعد ما تقلات لي هذيك لاصوص تاع الشوربه، راح نزيد لها الماء المغلي كنت غليته، ونزيد معاها بيان سور الفريك تاعي اللي كنت نقيته وغسلته، ونخلي الشوربه تاعي طيب في غرضها، نقصلها مليح ونخليها طيب. دونك هنا دونك النص تاع الخدمه راهي خلاصت. دونك راح نحضر لا سالاد كنت غسلت السلطه تاعي وقطعتها هكذا صغيره، حنقرنيها في طبسي. دونك نزيد لها الخيار، ان شاء الله برك يعجبكم المنيو. دونك منيو بسيط جدا يعني، ماشي حاجه زعما كبيره، ولكن انا هذا واش قدرت ندير باسكو بنتي كانت راقده، لازم بروفيتي او ماكسيموم باش نكمل شغلي، سينو ولا تنوض خلاص ما قدرش ندير شغل. دونك قلت ثاني الصباح نبدا غير نمسح هكذا ونقي، نقي الدار. هذا واش يقعد لي تما بعد ما طيب الماكله تاعي. دونك هنايا راني نخدم الاز كالم، واحد ما يديرونجيني. دونك جوست لا كاليتي تاع التصوير شويه رديئه باسكو كانت الظلمه. هنايا شعلت ان اوتر بورطابل باش تجي لا لوميير هكذا. دونك درت لها طوماطيش، زدت هنايا راني ندير لها في البيض. نتوما تقدروا تزيدوا المايس، تقدروا تزيدوا لو طون. انا هذا واش عندي في الدار، دونك حطيت لي زينغريديون اللي عندي في الدار. لو طون اللي راني ندير فيه لا سالاد، دونك حطيت القهوه باش طيب، قهوه وحليب. دونك الحليب تاعي نسيتو ساحلي فوق الكوشه. فوالا جو بونس كو تصرا لكم كاع. فوالا دونك راح طابت القهوه، نروح نشرب فيها قهوه ومن بعد نكمل شغلي باسكو راسي كان يدور، لازم نشرب قهوه باش نجمع لينيرجي باش نكمل دونك طياب وتانيت شغل اللي قعد لي
في الدار. نوليو اللحم تاعي راهو طاب تري بيان، مازال غير يتحمر من الفوق. دونك هنا واش ندير، راح نحي اللحم هذاك ملي ساشي، دونك ونديرو ديريكتومون فوق الطبسي باش نحمرو من الفوق. دونك ما نحمروش دوك حتى يلحقوا الضياف تاعي باش يقعد هكداك سخون. و لاصوص، بالنسبة للاصوص راح نحطها dans une boîte ونميكسيها، وراح نحطها اون صوص هكذا فوق لا بوري تاعي، تجي بزاف بزاف بنينه. فوالا شوفوا راني نرجع اللحم تاعي في الطبسي، نخليه دو كوتي. دونك كي يلحقوا الضياف تاعي نديه دونك نحطه في الكوشه باش نحمره. دونك الحاجة الأخيرة اللي قعدت لي هي لا بيوري. دونك راهي طابت البطاطا تاعي، طابت تري بيان، لازم تخلوها طيب مليح. من بعد راح نبدا نرحيها. دونك نرحيها بلو باتور ماشي بلو ميكسر. دونك انا نحب نخدم بلو باتور، تجي بزاف بزاف هايله. ميم لو باتور تحسوا بلي البطاطا تاعكم طلعت. هنا نزيد لا مارغرين قبل ما تبرد لي البطاطا. نزيد معاهم فرomاج بورسيون، حطوا قد ما تحبوا، تحبوا 4 تحبوا 2 كيما تحبوا يعني. نزيد فيها كعبة جمبو، ما حطيتش بزاف الملح للبطاطا باش ديروا حسابكم. دونك حبيت ندير كعبة جمبو تجي بزاف بزاف بنينة بالجمبو. دونك نخلط بلو باتور حتى تذوب هذاك الزبدة ويتخلط لو فرomاج. دونك نزيد في الحليب حتى نلحق للقوام اللي حبيته. هنا هاي البطاطا تاعي راهي جاهزة، جات بزاف بنينة. دونك هنا راح نحط الطاولة تاعي. دونك مليح كي تنوضي على بكري ديري شغلك، دونك تجهزي روحك وتقعدي يعني هكذا خير ما يلحقوا ضياف وتقعدي تدوري
دونك هنايا كي يكونوا ضياف قدامك دونك كاين شوية تفرفيش، دونك هكذا خير آلاز واحد ما يديرونجيك. ميم كي تحطي الطابلة تاعك جامي تنساي حاجة، تما تحطيها كيما لازم الحال. دونك لو منيو باين عندنا شوربة، عندي هنايا لا سالاد، عندي أيضا لا بيوري درتها بلي كوت و لو بولي. نحطو لو ديسير، دونك شوفوا الطاولة تاعي راهي جاهزة، قعدت غير لا بيوري والشوربة راح نحطوها لو طون اللي يلحقولنا ضياف تاعنا. هنايا راح نقرني لا بيوري تاعي، عندي لا صوص لي ميكسيتها وسخنتها، وعندي ايضا لا بيوري اللي راح نديرها في الطبسي. شوفوا كيفاش جات بزاف هايله. نحطو شويه لاصوص، نزيدو اللحم تاعنا، هكذا نكون يعني كملت طياب والدار تاني تراهي نقية خلاص كملتها. دونك تقعد لي غير الماكلة نحطها فوق الطبلة. دابور نسخنها باسكو لازم نحطها سخونة، نحطها في بلاصتهم فوق الطبلة فوالا. دونك ما قدرتش نصور كي كانوا ضياف هنا. هذا هو المنيو تاعي، ان شاء الله يعجبكم. بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.